السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناتي ليرن ان ابلاي. الشهيوة ديال اليوم هي سمك الكابيلا، حوت ديال الكابيلا في الفرن، مطهو بطريقة صحية وطريقة مختلفة على الطريقة التقليدية ديالو، سواء كنقليو ولا كنسلقوه باش كنحضروا به البيتزا او مختلف الاطباق لي سالاد. وهذا دابا انا درتو في الفرن وبتتبيله رائعه وطريقه التحضير سهله مبسطه جدا ومقادير متوفره في جميع البيوت. يعني يمكن لكم ديروها لوليداتكم، تحضروها لعائلاتكم، وكيجي في الشوفه ديالو كيشهي انكم تاكلوه. وكذلك بالتوابل اللي درت فيه تتبيله سهله، يعني دغيا تحضروها، وحتى طريقه تزيين كتشهي الناس انهم ياكلوه. فبقاو معايا شاهدوا الفيديو حتى الاخر وما تبخلوش عليا بالضغط على زر اعجاب والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. اذا البنات هذا سمك كابيلا، ها نتوما كتشوفوا فتحتوه هكا، حيت له المساونات اللي فيه وكنبقى جافا. ها نتوما كتفتحوه بموس من هنا، كتشدوا سكين، هي مثلا بسدوده كتفتحوه هكا بالاصبع ديالكم، كتجربوا كلشي، كتجربوا المصارن هذوك المساونات اللي فيه حتى كتوصلوا للراس، كتجربوها هكا وكتحيدوها صافي. في التالي كتضيفوا وحده على وحده حتى كتكملوه، كتغسلوه جيدا. يمكن لكم انكم توشوا عليه قطرات الحامض اولا قطرات من الخل صافي، وكنفتحوه مزيان. وغدا نتبلو. ها نتوما شوفوا السمك كيدير، هذه كابيلا شا كيف مفتوحه، غنفتحها مزيان وغادا نتبلها نفس التتبيله اللي كندير للحوت. الا كتشوفوا الفيديوهات ديالي ليرن ان ابلاي غتشوفوا، دخلوا القناه ديالي غتلقاو نفس التتبيله اللي كندير. ملعقه صغيره الخرقوم، ملعقه صغيره من التحميره، ملعقه صغيره من الكمون، ملعقه صغيره من السكنجبير، نصف ملعقه صغيره من الابزار، القليل من القزبر والمعدنوس والثوم مفروم. صافي كتضيفوا زيت الزيتون اولا زيت المائده حسب الاختيار. انا كنفضل اني نضيف زيت الزيتون لانها طبيعيه وصحيه ومفيده لينا. اللي توفرت ليه مرحبا، اللي ما توفرت ليش ما كاين حتى شي باس. اذا كتضيفوا ليه عاوتاني قطرات من الخل اولا الحامض باش كتنسموه صافي. كتشملوه وكتزينوه وغدوزو معايا التشوميله ديالو، غنوريكم بعد التشوميله ديالو والدغيساج ديالو. اذا البنات زينت سمك كابيلا على هذا الشكل من بعد ما تبلتها. فوالا، الا ما بغاتش البنات تبسط لكم هذا زعما لو كور ديال الكابيلا، يمكن لكم فقط تهرسوها شويه هكا وصافي وكيتسطح لكم هذا الجسم ديالها. كتجي على هذا الشكل. انا غنضيف ليها مطيشه طماطم والفلفل الحلو الاخضر، وغنضيف لها كذلك البصل. الا ما بغيتوش دهنوا لاطا في الفرن بزيت المائده، يمكن لكم دهنوها فقط بزيت زيتون، قطيره زيت زيتون، باش هكذا كديروا كلشي طبيعي. الا توفرت بطبيعه الحال، ما توفرات يمكن لكم انكم تستعملوا زيت المائده. اذا ندوزو لتزيين الطبق بالطماطم قبل ما نديروه في الفرن. كما كتلاحظوا زينت لاطه الفرن، زينت الحوت بالطماطم والبصل والفلفل كذلك، كيجي رائع على هذا الشكل. اذا لاطه الفرن البنات هي وجدات بالسمك الكابيلا، كتجي غزاله على هذا الشكل. برعوا بها وليداتكم، وطريقه مختلفه غير الطريقه التقليديه. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش الضغط على زر اعجاب والاشتراك في القناه، وكذلك تفعيل الجرس
ليصلكم جديد وصفاتي وكل فيديو جديد وضعته على قناتي. تعليقاتكم بطبيعة الحال كتهمني، اي تعليق زوين شكرا لكم عليه، شكرا لكم على تشجيعي. دابا غندخلوا اللاطه للفرن ونتلاقى معكم بعد ما نخرجها باش هي طيبه. البنات باش ما يفوتكمش هاد التتبيله اللي بقات لي في هاد البانيو، ضفت لها القليل فقط القليل من الماء، حيت سمك كابيلا راه كينشف لينا وكنحاول انني كنصبو في الجناب. ما نوضعوش نهائيا البنات سواء في الدجاج او اللحم. الا بغيتوا انكم تصبوا الماء من الاحسن انكم تصبوه في الجناب، هكذا ما كتضيعناش التتبيله. صافي كندخلو الفرن. بالنسبه ليا كطيب في فرن كهربائي، كنكون ديجا مسخناه و درجه الحراره مرتفعه، كندير الماكس ديالو باش هكذا دغيا كيطيب لنا الحوت وما كينشفش، حيت لا خليتو بشي راه كينشف لكم بزاف. لا خليتو منقوص كنسخن، كنشعل الفران الفوق والتحت. في الاول كنطيبو لتحت، في التالي كنطيبو كنطلعو الفوق باش كيتحمر ليه. اذا البنات هذه هي لاطه الفرن سمك كابيلا، هانتوما كتشوفوا دخلتها الفرن. بالنسبه لدرجه الحراره فهي درجه الحراره انا كندير الماكس عفوا، يعني على جهدها كنشعل فوق لتحت وخليها. اذا في هذه الاثناء البنات غادا نجبد اللاطه. اذا غتكون طاب لنا سمك كابيلا. اذا في هذه الاثناء البنات راه الحوت كابيلا ديالنا راه طاب، هي غتوضح الصوره. اذا غادا نهز اللاطه غادا نديرها الفوق. تلاحظوا انه حتى المرق بدا كينشف شويه. ها هي من بعد ما توضحت الصوره هذا يتشرب شويه الفوق وصافي نطفي عليه. اذا البنات الحوت ديالنا ها هو طاب، هانتوما كتشوفوا كيفاش كيتشرب، ها هو غيبان لكم. اذا في هذه الاثناء البنات انا خرجت الحوت من الفران. اذا السمك ديالنا كابيلا ها هو وجد البنات، كيجي رائع هائل بمذاق ولا اروع. الى عجبكم الطبق ديال اليوم سمك كابيلا في الفرن، ما تنسوش الضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناه وكذلك تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. تعليقاتكم بيان سور كتهمنا وكتشجعني انني ندير وصفات اكثر فاكثر. ماما حبيبي شهية طيبة للجميع.